السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم جيت ن partager معكم la commande اللي خدينا. كاينين هاد الصبايغ، هادي صباغه كحلة وهادي marron وهادي صباغه مفتوحة. وخدينا هاد المعطر ديال الجسم، خدينا جوج. وهاد les parfums، هادي ديال الرجال وهادي ديال العيالات. هذا مزيل العرق حتى هو، هذا ديال الرجال وهذا ديال العيالات. خدينا زيت الحشيش جوج، وهذا l'écran هذا داروا ليه l'emballage جديد. وهذا شامبان فلفل حار، هذا l'anti-cernes، وهذا العكر، هذا mat، وهذا الكريم ديال عرق السوس. المهم هذه هي la commande، وجبنا هادو les catalogues. صافي، هادشي اللي كاين.